تعرف يا كارما ايه الحاجة الوحيدة اللي الدجال بتاعك مكدبش فيها؟ اني عاشق بس مش جن. امال انت ايه؟ معرفش معرفش والله العظيم تلاتة معرفش انا مين. انا فجأة لقيت نفسي هنا. ايه اللي جابني هنا؟ انا معرفش ايه علاقتي بالبيت ده؟ انا معرفش ليه مصر اكمل اللوحه العجيبه دي؟ برضو معرفش. انت يا كارما اللي لبستي في جتتي. لبستي في جتتي من اول مره رسمتلك صوره في عينيا. رسمتلك احلى صوره في الكون. كل خط كنت برسمه ليك كانه طيف نازل لي من السماء من الجنه. ليه ما ظهرتليش طول الفترة اللي فاتت؟ عشان الصورة اتشوهت. شوهتيها بعندك وغبائك. مشيتي برجليكي في الوحل بتاع عاطف حجازي والقرف اللي وراه. بس أنا كنت باهي بصراحة كل ليلة. لما تغرقي في النوم أسرح في وشك بالساعات. وكمل الرسمة بتاعتي. هي دي اللحظة الوحيدة اللي وشك فيها بيرجع لبراءته وعفويته وصدقه. ما هو أنا أصلي شو بقى؟ ما بصراحة بقى كمان أنت استغبيتي دافينشي. أه والله استغبيت. أنت كان المفروض تجيلي وكده وتضربني كلام كده يوجعني ويصحي ضميري. بجد انا كنت محتاجه لك قوي. انا اللي محتاج لك يا كرم. بجد انا اللي محتاج لك. محتاج لك لدرجه فوق خيالك. ساعديني يا كرم. ساعديني اعرف انا مين. مديلي ايدك. شديني من حفره الضلمه دي. ساعديني أرجوك يا كرم. ساعديني. طب ازاي اعمل ايه؟ انا ما اعرفش حاجه عنك خالص غير اسمك الغريب ده دافينشي. ده انت حتى ما بتظهرش في الصور. يعني انت مش عفريت؟